عينك عليه، عينك عليه. يلا فوت فوت. صار قحبه. ايه ما كنت خلي حد يتحرك. ابرك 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 ابرك. صورني صورك بس صورني. ايدك روح عليه. السواد لو قشامر لو السواد. لعنة الله عليكم، انتم بينكم بين الارهابية شعرايه. انتم المفروض تكون مسخرة للشعب العراقي والقوات المسلحة. روح عليه. رقم واحد. بس بالعكس انتم بذله يا سفله. احنا جايين نحمي المواطن العراقي، نحمي شرفه، نحمي مقدساته. زين جاي تبوقوهم، ما تستحون. تنفع على وجوهكم بهذا الشارب وهذا هذا اللحية. ما عندكم الستوته مالتكم متروسه اكل. والله.